مش قادر ياخد نفسه. كتير قوي الناس بتتعامل معاه بتلاقيه طول الوقت في ايده مناديل وبيكح في ناس بيجيلها اختناقات ليليه. هو الاختناقات اللي هي ما لهاش علاقه قوي بالموضوع بتاع الحساسيه، انما في مرض قائم بذاته لوحده اسمه مرض الشخير وتوقف النفس اثناء النوم. ده مرض لوحده ملوش علاقه؟ المشكله لوحدها ملهاش دعوه بحساسيه الانف خالص. اوكي. ممكن يكون المريض اللي عنده توقف للنفس اثناء النوم عنده حساسيه في الانف، انما مش لازم يكون كده. الشخير وتوقف النفس اثناء النوم مشكله مرضيه، والحقيقه انها مشكله ما اقدرش اقول يعني خطيره، بس هي فيها طبعا درجه خطوره، لان هي الفتره اللي النفس فيها بيتوقف والواحد نايم نسبه الاكسجين في الدم بتقل، ثاني اكسيد الكربون بيزيد. الكلام ده على المدى البعيد له تاثير على عضله القلب وعلى ضغط الدم، ليه تاثير في الاطفال على التركيز وعلى التحصيل العلمي، وبالتالي هو موضوع مهم ومحتاج علاج. فاي شخص يلاقي ان هو يعني الاب والام بالنسبه لاطفالهم، شخص نفسه لو ابتدت تظهر عنده الاعراض بالنسبه للاطفال، لو الاب والام لقوا ان الطفل وهو نايم بيشخر وبعدين نفسه بيقف ثواني قليله وبعدين ياخد شهقه طويله ويرجع يشخر تاني، وانه نومه مضطرب وانه مش مستريح، او في بعض الاحيان عنده تبول لا ارادي. في الكبار لو شخص لقى نفسه لما بيصحى من النوم حاسس انه تعبان مرهق مجهد جدا، على طول عايز ينام تاني، لو قعد في مكان هادي لفتره صغيره حتى لو كان في الشغل ما حاولهوش صوت ولا حد يتكلم، ممكن ينام وهو سايق، ساعتها لازم يعرف انه عنده مشكله توقف النفس اثناء النوم. طبعا، بس هو علاج توقف النفس اثناء النوم مش علاج دوائي. العلاج اولا طبعا تشخيص المشكله، وده محتاج انه المريض يخضع لاختبار اسمه اختبار معمل النوم. المريض بيروح مكان من الاماكن المراكز يعني اللي بتتعامل مع المشكله دي، بيتوصل بمجموعه من الاسلاك متوصله بالكمبيوتر بتدينا قياسات. هو بينام نوم عادي في المركز، القياسات دي بنعرف منها هو كان بيشخر ولا لا، نفسه توقف كام مره اثناء النوم، ونسبه الاكسجين في الدم كانت قد ايه، نبضات القلب، يعني مجموعه من العوامل اللي في الاخر بنعرف منها الدرجه اللي عندها المريض بيحصل له المشكله بتاعه توقف النفس اثناء النوم، ومنها بنحدد نوع العلاج. العلاج الحقيقه جزئين، احنا قلنا ما فيش علاج دوائي، العلاج اما علاج جراحي وده بالفحص وبالمنظار بنقدر نحدد فين المكان اللي بيحصل فيه الضيق او اللي بيحصل فيه الانسداد في مجرى النفس اللي بتعمل للمريض ده المشكله، وساعتها بنتدخل جراحيا. اذا كان البديل الثاني للتدخل الجراحي هو جهاز المريض بيحطه جنبه على السرير ومتوصل بماسك صغير بيلبسه على الانف والفم وهو نايم، والجهاز ده بيدي ضغط هواء مستمر طول ما المريض نايم. الضغط الهواء ده بيمنع انه الحلق يضيق او يقفل تماما ويسبب المشكله دي. هم دول الحلين موجودين في كل مكان في العالم، الجراحه ثم السي باب اللي هو الجهاز بتاع ضغط الهواء المستمر. الحقيقه انه بالذات في الاطفال ودي نقطه مهمه قوي، اشهر اسباب توقف النفس اثناء النوم هو تضخم اللوستين واللحميه. وواحد من اهم الاسباب اللي بتخلينا نقرر ان احنا نشيل للاطفال او يعني نعمل استئصال للوز اللحميه هو موضوع توقف النفس اثناء النوم. والام والاب اللي يبتدوا يلاحظوا ان طفلهم نفسه بيتكتم وهو نايم، نومه مش مريح، الولد على طول عصبي وتصرفاته يعني فيها عنف، وابتدوا يلاحظوا المشكله دي وهو نايم مهما كان سن الطفل. ودي نقطه مهمه قوي، لانه احنا المعتاد عندنا ان احنا ما بنعملش عمليات استئصال لوستين قبل سن 3 سنين، انما المشكله اللي بتخلينا نقول احنا محتاجين نشيل اللوز مهما كان سن الطفل، مهما كان عمره، حتى لو كان شهور. معقول؟ يعني ما فيش حاجه تمنعنا خالص ان احنا نعمل عمليه حتى لو كان الطفل عمره شهور، لو كان عنده توقف النفس اثناء النوم، لانه احنا لو سيبنا الطفل وهو عنده المشكله دي ده ليه تاثير على النمو، ليه تاثير على الذكاء، ليه تاثير على التحصيل الدراسي، ليه تاثير على كل حاجه. والحقيقه ودي مشكله ما ينفعش انها تستاب. انا مش عايز اقول ان هو برضو واحد من بين اسباب التي تؤدي الى الوفاه احيانا هو توقف النفس اثناء النوم عند الاطفال، فدي مشكله لازم ما نسيبهاش خالص. وعلاجها في الاساس هو استئصال اللوستين واللحميه، لان بعدها كتير جدا من الاطفال بيتحسنوا، لان هم دول السبب الاساسي اللي المشكله دي عند الاطفال. اذا الطفل بعد استئصال اللوستين واللحميه كانت لسه عنده المشكله دي يبقى بندور على اسباب تانيه. طيب